أمي سلم عليك وبعثت لي شاي طعمه. ايه هات عافيه وليدي يلا روح على هلكو. بس أمي تريد صحن قول فضلنا خليه نايم الحد بس يقعد خليه يدرب لكم الصحن. ما ابوي ها ابوي دربني يقول جيب من عند عمتك رقيفه خبز. ما عدنا والله يا خيي مثل حرامي حرامك يلونها اها خلصنا احنا زاد خبز والله يا خيي على طول مخلصين خبز هنا رقيفين عجز تريد تموتوا والله يا خيي ما روح قول لابوك ما عدنا والله زاد احنا خلصنا خبز وراح عمك تجيب ولا حز وما جي ايش من جسدني يا حرمه لو نحن حاز انطيناك روح من هنا مش انقلع والمصحف الحز اقول لابوي عندهم خبز صورتك هالعجي عندهم خبز وما ينطون وجهن وقح زاد جاي يسولف جاي شحوذوش الحز اصل ابوك اصلي وبس ادك ابن شلف شخو زين تولى في شخش انت زين علي يا ولي يا بنت جوجل قبه علي ما تنطون خبز يا بنت تسجاني يعني شحاد ومشارد زين يعني شرط علينا زين البني ثلاث فصعد ايش من جسنك يا الحرام ايش مخبث انت هلين ابوي هلين امي سلم عليك وبعثت لي شاي طعمه ايه هات عافية وليدي يلا روح على هلك بس امي تريد صحن قول فضلنا خلينا نايم الحد بس يقعد خليه يدرب لكم الصحن لينا ما شوف زين وكنت نايم يا حزينه شوف شفيعه شو مسوين هذول؟ شيلي طيني لا تشوف خس تحيي والله سخني ما انا شفت شيلي والله شو بيك عجل من دبيت بحياتك يا حزين غزلتنا شو زين هذول يبعثوا للواحد ارم كان فين انت وليدي؟ طيب لا تشوف خس لك وهذا لي عمان امك انا قلت لهم دزوا طعمه انت بس تذوقها وليدي بس تذوقها ما ذوقي انا قلت لهم دزوا طعمه يا بنت سكانه يعني عجل مالي امك يا حزين انا شفت العجب الشارع وقلت لهم اذا امك تسوي شيء يا دربنا ما كل هذا من. ما اريدهن اريد خبز وقف وليدي وقف وقف بس تقولها والله جنني يا وليدي هاتشيها ابو اعتنق لين ما اريد يلا تعال ايش فيك هبلت علي تعال كل ما اريد يا اكلها لحالي يا ما اعطيك ولا حد يا بنت سكانه يعني يدور لحاله عجب ايش لك جاي هذا لي انا قلت العجيب خلوا ما كدر لنا خلعت امشي تشبنا تو لك شت نايم عند الطعمه شطيت مثل ذي ما ادري وجع انت امي وابوي تاكل وجع بس يتحدى لحاله هالعجيب اذن فاكل وجع ان شاء الله لا اخلي شاتني يعني تاكل خليل تعال هاك تعال هاك ما عندي شيء ثاني يقوم يا وليدي قوم لا تتحدى لحالك وما عندي يا اخي انا ابو جنيتك